مثل ما قريتوا بالعنوان، اليوم جايين نختار هدايا عيد ميلاده. وهلا هيك بلشنا رحلة التسوق واختيار الهدايا. هاد ولا هاد؟ تصويت، أنا هو هاد ولا هاد؟ لا، واحد من بيناتهم. في هدول ما عنده بابا هذا اللون. بعرف. شوفوا لي يا جماعة يوسف قديش متحمس. هاي ولا هاي؟ أنا اثنين والله حاببتهم. وفعليا هون كنا كتير محتارين بتنقاية الهدايا. إذا كنتوا حابين تشوفوا شو اخترنا تابعوا الفيديو للآخر. أول حلو جهز عندي يا جماعة، صار جاهز. هاي أول تحضيرات، هاي الشكل بس الطعمة أكيد لا تقاوم. وأكيد تاني تجهيزات الحفلة اللي هي الحلويات والأكلات رح جهزهم وبشوفكم بعدين يا جماعة. يي برني اللي عم بيشارك، أنا عندي عم تشاركي بالنفخ. هاي هاي انتي هي بدك تنفخي ال orange. هدول من هدول يعني هاي هدول هم كرات ملونة صغار كتير. هلا هون نفخنا هدول الابيض والاسود، الابيض والاسود تقريبا قد بعض. اليوم عيد ميلاد البابا. ذهبي مثل الابيض تقريبا، والاصفر كتير صغار مثل هدول. هاي هاي محمد. لولي قولي hi. hi بشني. oh my God. وهلا مثل ما تكونوا شايفين يا جماعة الكل عم بيشارك بنفخ البوالين حتى نخلص بأقرب وقت ممكن، لأنه كانت عنا الزينة هي آخر تحضيرات للحفلة. هلا رح نزين، نحط الزينة مكانها ونحضر السفرة ونشوفكم بعدين يا جماعة. وأخيرا صارت الزينة جاهزة عنا يا جماعة. شوفوا قديش بتجنن طلعت، وكتير مبسوطة من النتيجة. بتمنى تعطوني رأيكم وتكتبوا لي قديش تستاهل من 10. وأخيرا يا جماعة هاي هي كانت تحضيراتي للحفلة. هون عندي كان الشاورما وحلا الطبقات، وعندي هون البرجر المني والجاتو. إن شاء الله يا رب هيك ينال إعجابه وإعجابكم. اكتبوا لي رأيكم بالتعليقات تحت قديش بتقيموا السفرة من 10. وهون التشيز كيك، وعندي هون حلا الطبقات اللي هو تراب الملوك والبرجر. ويا جماعة نحن عم نستنى لأنه قربت كتير جيته، وفعليا كتير متوترين. مين؟ افتح الباب، افتح يوسف. Day to you. على البابا، على البابا، لك على البابا. 1 2 3. يسلموا يسلموا. الله يسلمك، عبال كل سنة يا رب. عبال كل سنة وكل عام وانت بألف خير. بتعرفيها؟ لا مو هلا. بوسي قولي له كل عام وانت بخير. يلا بوسي. ان شاء الله عبال كل سنة يا رب هيك تضلك مثل ما مكتوب على الجاتو منورك حياتنا. لولو طول نهار عم تقول happy birthday to you. happy birthday. قولي. صح لولو؟ oh my God. عيد ميلاد مين اليوم؟ لا مو عيد ميلادك، عيد ميلاد البابا. صح؟ بابا. بابا. عيد ميلاد مين؟ عيد ميلاد مين؟ بابا. مين عيد ميلاد؟ ولولو كمان. زعلت. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday. سنة حلوة يا بابا، سنة حلوة، سنة حلوة. حبيت المفاجأة؟ ليش هالمرة أسود؟ حبيت هيك أكسر القاعدة. لون olive يعني؟ ايه، حتى على لون كل شيء. والله عرف بابا ذكي. الأصفر على لون البرجر. الله عبال كل سنة إن شاء الله. إيه، خلي لي إياكم يا رب. الله يخلي لنا إياك إلهي. متحمس تشوف لدي ولا بدك تاكل قبل؟ بدي آكل، جوعان. أنا نفخت كل الشفرات. أنت كم وحدة نفختي؟ أنا. كم وحدة؟ أنا. كم وحدة؟ رح ناكل بعدين بنرجع لكم. اجى فقرة تقديم الهدايا. الهدايا. هلا هون أنا رح أحطهم على الطاولة وأنت بدك تحزر هاي الهدية من مين، أو نحن بنقدم لك إياها. اختار، بدك تحزر إنه هاي الهدية من مين. okay. طيب ماشي. يوسف غششك إنها هي تبعيته، ما بعرف بجوز ما هي تبعيته على فكرة، بجوز عم يخادعك كمان. يلا. هي أغلى شيء. لا لا آخر شيء، لا آخر شيء هاي. جيبي لي هديتك. لا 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 لا. يلا يلا خذ. انت عم بتغش هيك. يلا اختار. أنا حتى بعرف. طب ايش تتوقع هي الهدية طيب؟ لمس. لبس. طب ايش محزن من مين؟ خلص ما شاف. بس من مين؟ شوفي بابا، شوفي بابا شو بدي. بنطلون. هاي من مين؟ هو قال هاي مني، معناتها منه. صح صح منه؟ صح. صح. يلا أصلا ما بعرف هدول. بوس بابا وقول له كل عام وانتم. انت بخير. لا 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 لا. اعطيه هدية. لا لا تعطيه هديته. لا لا طب. يا عمري يقبرني انا اللون. أحلى شيء في العالم. يلا الهدية اللي بعدها. هاي احزر من مين؟ هاي من مين؟ أنا أنا. انا انا هي هدية لمار صحيح؟ هدية لا مو هدية لمار. لك ليش قلتي انا انا؟ لولو انها هي بدك اياها انتي، انها هاي بدك هاي؟ إيه. هاي؟ يلا خدي هاي، هاي هدية اللولو. هاي هدية لمار. شرط؟ ايه. هاي هدية لمار. في عندها ثلاث هدايا. هاي هدية مين؟ ما تحكي انا بعرف. صح؟ ليش عاملني لونها اصفر وهي لونها لا. زهر؟ غلط. غلط. لا والله من زمان. هيك توقعت انه هي من محمد لاني ما كنت خياطة. سما؟ ايه. يا عيني يا عيني، حلوة كثير. عن جد؟ يسلموا يسلموا. ان شاء الله بالهنا يا رب، عبال كل سنة. لما ليش ما بصير بابا؟ معناتها هي من محمد وهي منك. صح. صح. شوف تبعيت محمد. يلا. ايش لولو قولي لي. لا لولو لا مامي. قميص قميص. حلو. يسلموا يسلموا. كل عام وانتم بخير. وانت بخير. ايش بتتوقع؟ ايش بتتوقع؟ يلا توقع، شو بتتوقع هديتي؟ فنجان فنجان. اوه ستاربكس. ستار مع معلقة. شو؟ عجبك؟ ستاربكس. حبيته عن جد حلو؟ يسلموا يسلموا. ان شاء الله كل عام وانتم بخير يا رب. بخير. كاني مصدوم. لا والله انه هن خليتهم يهدوا لا. الهدايا الضخمة وانا ليش الهدية. بالعكس هي كثير حلوة. هي العملية اكثر شيء. ان شاء الله كل عام. يسلموا ايديكم والله يخلي لي اياكم. ان شاء الله كل عام وانت بخير يا رب. لا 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 لا. بعرف في هدية شيء غير هاي بعرف. شوفوا يا جماعة رح اغششكم هي الهدية. اثنين ثلاثة ترررم. وباقة ورد مع مصاري يعني يعني ومع اكلات كمان. إيه يسلموا يسلموا بس كله خمسينات. والله حسب المقدرة. عم بعد المصاري ليشوفهم محرزات. يسلموا ايديك. الله يسلمك يا رب. ما ايش حطيت لك؟ لفت نظره يا جماعة على المصاري بس ما لفت نظره لا الأكلات. بالعكس اكلات كمان غالية دول. وردات وما ايه وردات. ايه هي يلا استني استني. ايه هي وهي بسكويت. على الساعة. هيك يعني لبستهم؟ خلصت هلا هدايانا، وهون يوسف حب يفاجئ ابوه بشيء بسيط كتير بس معنويا كتير كتير كبير. شو تعطيه الفاتورة؟ لا. لكن يقبشني هذا على طول رسائل بكتب. كل وانت بابا. نسي عام. لا هاي مكتوبة عام بس ما عام، اعتبره عام. وانت بخير يا بابا. شوفوا الغيورة يقبرني انت. هلا هيك خلصنا فقرة الهدايا. الهدايا، ان شاء الله يكون عجبوك. وهلا ندور، وهلا ندور نضيفكم. اسمع بابا. خلي لي اياكم. خلينا اياك يا رب، هيك عبال كل سنة وهيك تضل هيك فوق راسنا. لازم نضيف اول. تفضلوا يا جماعة. هاي ضيافة العيد. هاي حب يوسف يضيفكم من ضيافة العيد. وبس كان هيك فيديو اليوم، إذا عجبكم لا تنسوا تحطوا لنا لايكات كتير، اشتركوا بالقناة، وفعلوا زر الجرس، وتشاركوا مع أصحابكم. وبس، مع السلامة. قبل ما نختم. كل عام وأنتم بألف خير إذا اليوم عيد ميلادكم. وإذا حبيتوا هذا الفيديو حبايبنا اكتبوا لنا تحت بالتعليقات، عيدوه حبايبنا واكتبوا له كل عام وأنت بألف خير، وينعاد عليك بالخير والصحة والسلامة، وكل عام وأي حدا بألف خير يا رب. مع السلامة.